صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل الماء والزهر معا مزهر اللحد المقل وأنت يا سيد لي وسيدي ومولدي فكم تيم يغزيل المعقيق لي قطفته من وجنة من نثم ورد الخجل فقال لا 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 لا, لا وقد غدا مهرولي والخوذ مالت طربا من فعل هذا الرجل فولولت وولولت ولي ولي ويللي فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي قالت له حين كذا إن هدوجت بالنقل وفتية سقونني قهوة كالعسل لي شممتها بأنفي أزكى من القرنفل في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي والعود دندندن لي والطبل طبطبطب لي طبطب طبطبطب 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 لي والسقف سكسكسك لي ورقص قطاب إلي شوى شوى وشاهش على ورقص فرجل وغرد القمر يسيح ملل في مللي ولو تراني راكبا على حمار أهزل يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل والناس ترجم جملي في السوق بالكلكلل والكل كعكعكعك خلفي ومن حويلل لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل إلى لقاء ملك معظم مبجل يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدم لي أجر فيها ماشيا مبغددا للذيل أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموسل ندمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأذبل أكول في مطلعها صوت صفير البلبل